سلام البنات، واش راكم؟ ça va؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بحاجة جديده، جولة خفيفه، mais ما جيتكمش في النهار، جيتكم في الليل parce que في النهار راهي بزاف سخانه وما نقدروش نخرجوا. ماشي ما نقدروش، on évite le maximum نخرجوا في النهار parce que راهي تلحق حتى ل 32 33 وسخانه بزاف. l'essentiel انا كي طاح المغرب et tout قلت pourquoi pas نديكم تضربوا طله في الليل تشوفوا معايا. نديكم centre commercial اللي قدامي Gran Vía واش فيه. Bon، جبت لكم حاجة خفيفة اليوم اللي تحبوها. معليش، la prochaine fois، les prochaines fois ان شاء الله نزيد نجيب لكم بزاف صوالح. اليوم جبت لكم حاجة demandيتوها مني اللي هي الكارفور. راني جبتكم ليه باش تشوفوا واش كاين جديد تاعو، تشوفوا les promotions، ال rebajas، واش كاين، واش راهم حاطين، حوايج رجال، حوايج نساء، حوايج دراري صغار، واش كاين عندهم كامل. كيما راكم تشوفوا هكا راهي برودة شويه، هذا وين طاحت، راهي 10، الحال راهو ça va، نقدروا نتنفسوا فيه. l'essentiel انا جبتكم تشوفوا اليوم كارفور. كيما راكم تشوفوا راهو الكارفور، جبتكم ال centre commercial Gran Vía باش تشوفوا معايا الكارفور الداخل واش راهم حاطين فيه جديد. l'essentiel mes amis، انا واش نقول لكم، اقعدوا معايا تشوفوا الفيديو حتى للاخر. bon، ما ان شاء الله ما يكونش طويل عليكم، ان شاء الله يعجبكم. partagيو مع اصحابكم، مع احبابكم، ديروا لي abonner، شوفوا الناس اللي تعرفوهم باش يلحقكم toujours جديد، باش تشوفوا واش كاين، à chaque fois يلحقكم جديد. راني هنا، راني في الدخلة تاع Gran Vía، le grand centre commercial وين ساكنة انايا. Gran Vía فيه بزاف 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 les magasins comme H&M، Primark، دروني، Mari Paz، فيه بزاف، فيه بزاف، فيه Zara je pense، فيه بزاف. donc اليوم جبت لكم، خيرتكم كارفور parce que كاين بزاف اللي demandاو مني الكارفور. كيما راكم تشوفوا كيفاش راهي الحالة في الليل، كيما راكم تشوفوا معايا، ها جولة خفيفة في الليل ديكم تشوفوا معايا. voilà les filles، هاو Gran Vía في الليل كيفاش راهو. voilà الناس راهم برا مع ولادهم، راهم يقضيو et tout. l'essentiel mes amis، اقعدوا معايا ندخلوا لداخل نشوفوا Gran Vía كيفاش، نشوفوا Gran Vía كيفاش لداخل ونشوفوا Primark كيفاش راهو لداخل. allez البنات نشوفكم لداخل، ما تنساوش تعيشوا تعيشوا تعيشوا، ديروا لي abonner. نشوفكم لداخل les filles، هيا bye bye، سلام. voilà les filles، راني لحقت، راني في le centre commercial Gran Vía. كيما راكم تشوفوا هاي la rentrée تاع الكارفور. كيما راكم تشوفوا un monde fou، un monde fou، غاشي عجب. bon، pas spécialement في الكارفور، bon الكارفور راهو معمر، mais الغاشي راهو partout، راهو في ال Primark، راهو في الاشي ام، في Mari Paz، partout partout. و rebajas راهي دايرة حاله. donc كيما راكم تشوفوا حنا نروحو au fond باش ندخلو. نشوفكم لداخل في الكارفور les filles، هيا tout à l'heure. voilà les filles، راني لداخل. كيما راكم تشوفوا الكارفور كاع راهو rebajas، راهو كامل بال rouge. donc اقعدوا معايا. voilà كيما راكم تشوفوا rebajas، voilà راهي لاحقة حتى 70%. donc اقعدوا معايا باش تشوفوا واش كاين. voilà les filles، voilà voilà les filles، رانا دخلنا. كيما راكم تشوفوا c'est vrai rebajas. كيما راكم تشوفوا هذا le rayon تاع les treninks pour hommes. كيما راكم تشوفوا من 10 اورو ولات 8 اورو، نقصوا لها 2 اورو. هادو les treninks كيما راكم تشوفوا هادو كامل راهم بال promotion، qualité شابه bien sûr. هادو pour femmes aussi كيما راكم تشوفوا كامل، voilà كامل. نوريكم exemple صغير، كيما هادي من 15 ولات 8 اورو كيما راكم تشوفوا. هاهم كيما راكم تشوفوا من 15 ولا 12، وبزاف شابين، les couleurs شابين كيما راكم تشوفوا. كيف كيف pour homme كيما راكم تشوفوا، هاهم كامل بال jaune. هاي les باخا حتى 70% كيما راكم تشوفوا. Voilà les filles، voilà كلش راهو بال jaune. Voilà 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 voilà. هادو تاني les claquettes، les sandales تاع الصيف pour les enfants aussi. Fillettes راهم مخلطين، fillettes et garçons، toutes les modèles، toutes les couleurs. هاهي من 7 اورو ولا 5 euros. Voilà من 7 اورو ولا 5 اورو كامل. هاهم pour la playa، bien sûr، pour la plage. Voilà كيما راكم تشوفوا. Même هنا les trainings، les Converse، fillettes، garçons، كيف كيف promotion. Voilà كيما راكم تشوفوا هنايا من 12 ولا 6 euros. Voilà les filles، voilà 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 les filles. Même les chaussettes كيما راكم تشوفوا، هاهم 1.99، 2.99، راهم مخلطين كيما راكم تشوفوا هنا، fillettes، garçons، même les sous-vêtements pour les enfants، les débardeurs، etc. هادو les pyjamas aussi. Les pyjamas، je crois. Eh voilà، تدو deux، la troisième gratuit. Voilà les pyjamas. Voilà، و les prix تاعهم en général ماشي غاليين. كيما هادي هاي fillette دير 10 اورو، سما تدو ثلاثة 20 euros. Voilà، même هام pour garçon. Voilà voilà voilà، كيما قلت لكم تدو ثلاثة la deuxième، تدو، voilà، تدو زوج ثلاثة gratuitement. Voilà هادو حوايج les fillettes، les petites fillettes، هاي من 10 اورو ولا 4 اورو. هاهم كيما راكم تشوفوا فيهم des petites robes. Voilà les couleurs، voilà voilà les filles. كاين هاد les pulls تاع les garçons بال col من 4 اورو ولا 3 اورو. شوفوا les couleurs لي فيهم. Voilà voilà les filles. كاين هاد les shorts aussi، voilà من 8 اورو ولا 6 euros. Voilà هادو pour la plage aussi. هادو les shorts pour enfants كيما راكم تشوفوا من 12 8 euros. Voilà كيما هادو من 5 اورو، 3 euros. Voilà من 5 ل 3. Même les shorts هادو شابين بزاف من 10 ولا 6. Voilà كيما هادي، voilà ندير فيها promotion من 7 ولا 5. عجبوني هادوما. هاهم les trainings pour fillettes، les Converse، هاهم ندير كل حاجه les promotions. هادو nylon et cetera، les claquettes aussi. Voilà البلاير تاع الدار، كلش كلش promotion. Voilà voilà. كاين هادو aussi، نجو les sandales pour les femmes، بلايغ و les sandales كيما ديك من 12 750. Voilà les filles اللي حبت تجي لل Carrefour، c'est l'occasion. هاي les باخ حتى 70%. هام les modèles، les sandales. Voilà les sandales تاع الصيف. الصيف مازال ما كملش، بالحاره هذا وين بدات سخانه، مازال juillet نص تاعو، مازال août، septembre. Voilà، sont des belles couleurs، des belles modèles، مغلوقين من القدام، مفتوحين. Voilà كيما هادي من 20 ل 10%. Voilà les filles كيما راكم تشوفوا عندهم des belles modèles. Voilà. كيما هادي من 10 ل 8. هادوما اللي راهم هنا كامل. Voilà هادو pour homme صبابات هني les sandales aussi pour homme. كيما هادو من 12 ولات 10 pour 10 euros pardon. Voilà كيما راكم تشوفوا كاين لحم من 20 ولا حتى 10. هنا le rayon تاع الرجال les pyjamas كيما راكم تشوفوا هاهم تدي زوج la troisième gratuite. كيما راكم تشوفوا short بال pull تاعو فيهم les couleurs هاهم bleu rouge jaune على ال gris على ال mauve. Voilà ها même pantalon راهم يديروا 12 اورو. ها même les tailles فيهم 12 اورو تسمى تدي 3 ب 24 euros. Voilà ها 3 زوند. Voilà ها هادو تاع رجال. ها من هادي non هادي راهم دايرينها من 20 ولا 10 فيها les couleurs. Voilà voilà les chemisiers راهم باطل من 10 ل 5. شوفوا بنات les jeunes mes amis في الجزائر كاش واحد يحب نشري له نبعث له mais pas pour le moment parce que كلش راه مغلوق. Mais شابين surtout اللي يخدموا في les banques ويخدموا في les administrations et tout. والله رجالي الضحك. Voilà pardon les filles. Les casquettes 4 euros. Voilà les pulls فيهم les tailles. Les pulls تاع ال col من 12 ل 8. Voilà وفيهم les couleurs. Voilà هادو مال السمان بزاف و bio كيما راكم تشوفوا من 8 ل 6. هادو تاني من 6 ل 4. Voilà فيهم les couleurs على ال vert على الروج على ال orange على ال saumon على ال bleu على المونتارد على ال vert. والله sont des belles couleurs كيما قال واحد ورخاص. Voilà bleu. Voilà كيما هادو من 10 ها من 10 ل 6. Voilà même هاد les pantacourts 12 كانوا يديروا 20 ولا 12. Même les sandales ها هم les filles pour hommes. Les pantalons même les pantalons راهي دايرين فيها les باخا من 18 ل 12. Les pulls les pantalons. Voilà les filles كيما راكم تشوفوا كل حاجة يبغي باخا. Même هادو تاع الشتا خشان شوية من 20 ل 12. هاهم كيما راكم تشوفوا même تاع الشتا راهم حاطينهم. Les pulls هنا les casquettes هادو 5 euros. Même كاين 4. هادو تاع مقبل برك ماهمش دايرينهم les tricots des débardeurs pour hommes. كاين اللي ما يديرولهمش يحطوهم mais ماشي tout le monde يديرو لهم parce que راهم في le même rayon. هاهم les filles les pantacourts. Voilà les modèles بنات les couleurs تدو une idée. Même les jeunes اللي عايشين هنايا اللي راهم يشوفوا فيا mes amis. Voilà فيهم شوف saumon vert beige. والله des belles couleurs والله. ها من 20 ل 12. Même en jean les filles aussi. ها هاي 15 من 20 ل 15. Voilà les filles. كاين هاد les liquettes les manches longues من 18 ل 9 50%. 18 9. هادو من 12 ل 8 كيما راكم تشوفوا. Les sacs من 10 ل 8، voilà، كيما فيهم les couleurs bien sûr، voilà. كاين هاد les chemisiers en jean هم حاطينهم 17، بزاف شابين، عجبوني، اتيراوني، donc قلت نوريه لكم. Voilà les filles، même في الفيغ. كاين هاد les training pour homme، شوفوها من 20 ولات 10. كاين في ال bleu وكاين في ال gris. كاين هاد les chemisiers aussi، هادوما من 12 ل 6، les sandales pour femmes. كاين هاد les jupes midi 8 euros حاطينهم، voilà. كيما هذا une robe pantalon 22 اورو. كاين هاد les robes 20 euros les filles، فيهم les modèles à bretelles، les mi-manches، pardon. Voilà les filles. ماما. هادو ما les robes pour la playa تاعهم هنا تاع espagnol. Voilà، فيهم les couleurs. هادو les pulls 3 اورو. هادو تاع sport، vert، bleu. Voilà les filles. Voilà en général. كاين هاد les pulls aussi 6 اورو من 10. Les demi-manches هادو، les débardeurs من 10 ل 6. Voilà les filles. كاين هاد les 400 manches 8 اورو. كاين هادي aussi هادو خفاف pour الصيف، فيهم les couleurs les filles. Voilà les filles. كاين هاد les training 29 en promotion. Voilà. Voilà les filles. Voilà les filles. En général ها كارفور اليوم. نزيد نوريكم هادو. كو كبير كارفور كو واش بان. Les shorts pour les hommes راهم من 12 ل 10%، من 15 ل 12. Les couleurs، voilà. هادو تاع البحر ولا تاع الدار ولا كيما كل واحد كيفاش يحب يلبسهم. Voilà les claquettes aussi. Voilà mes amis، كارفور كامله en promotion. Voilà les filles، خلاص الجوله تاعنا تاع اليوم تاع الكارفور. J'espère يكون عجبكم الفيديو، يكون عجبكم الجديد تاع les vêtements، les promotions، الرباخ اللي راهي في الكارفور. L'essentiel les filles، ما تنساوش s'il vous plaît mes amis، ما تنساوش ديروا لي abonner، شجعوني، عاونوني le maximum. نعون كيما chaque fois نقولها لكم، كاش واحد فيكم حب كاش magasin ولا كاش حاجه ويبقوا يحط لي في التعليق، ماشي مشكل. Parce que كاينه واحده الاخت هي اللي كتبت لي على الكارفور، راني ديتها شافت الجديد تاع الكارفور. نتوما ثاني كاش واحد حب كاش حاجه ولا يحطها لي في التعليق من تحت، ماشي مشكل، نديرها له. نروح لل magasin، ما باليش انا زارا en tous les cas راني حنروح ليهم كامل، mais juste برك اللي كاش واحد كاش شغل يحطها لي وخلاص، يحط لي في التعليق. L'essentiel انا واش نقول لكم، نشوفكم على خير، مشاهده طيبه، bon courage، تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في ساعه الخير ان شاء الله. ما تنساوش abonner abonner abonner، نشوفكم بخير حبابي، هيا بقاو على خير mes amis.